مرحبا بكم في مصلحة الزبناء أورانج. للحصول على معلومات متعلقة بخطكم أورانج اضغطوا على 1. للحصول على معلومات خاصة بالإنترنت اضغطوا على 2. في إطار مراقبتنا للجودة نحيطكم علما بأن هذه المكالمة قابلة للتسجيل. ابقوا على الخط من فضلكم، حالما يتفرغ أحد مستخدمينا سيتم تحويل مكالمتكم. Nous vous prions de rester en ligne. Dès que l'un de nos agents sera disponible, votre appel sera immédiatement transféré. ابقوا على الخط من فضلكم، حالما يتفرغ أحد مستخدمينا سيتم تحويل مكالمتكم. الو السلام عليكم. صباح الخير. السلام ورحمة الله سيدي. سيدي بخير. لنا وعليكم الله يجزيكم بخير، الله يبارك فيك، علينا وعليك اخويا. باش ما تمنيتو ان شاء الله. بارك الله فيكم، الله يرحم الوالدين. اخويا الله يجازيك بخير، ما جاوبونيش هاد الناس هادو. معاك السبع سعيد، ال numéro اللي كنعيط فيه راه هو هذاك. خويا راه الملف قدامك، فتحو باش نقدروا نجاوبوا، راه ما بغاش يجاوبني حتى واحد، ما داروا لا حلول لا حتى شي حاجة. شكون اللي ما جاوبكمش باش نعرف بالضبط؟ الادارة ديالكم. الادارة ديالنا؟ نعم. اذا اتصلتوا بالادارة directement سيدي؟ مرارا هما كيتصلوا، تقريبا تقطع الاتصال ما بيني وبين الادارة هذه شي 5 ايام، والحلول راه ما كايناش. واش كان عندكم اتصال مباشر معاهم؟ لا هما كيعيطوا لي اخويا، كندير لهم قلق، راه تقريبا راه واصل دابا نقول لك شي 300 خطره ولا 400 كنعيط لهم. الحل ما داروش وخلاص خلص والتماطل. وصلت حقيقة بان كينصبوا عليا لا اقل ولا اكثر، ما لقاوش حلول وكيتخلصوا. علاش؟ عطيني رقم بطاقة التعريف اسيدي. J 222 851. عندكم شي مشكل في ال remboursement ياك السي سبع؟ لان هما ما لقاوش الحل في التغطية باش درت لهم انا الحل ديال ال remboursement. نعم سيدي. déjà راه داروا 25 ما مقتنعش بها. عيطتوا هذا الصباح هذا سيدي ياك؟ عيطت البارح. نعم سيدي، هذه اول خطره غنعيط هذا النهار، ومازال كل ساعة غنعيط لهم الى حتى يربطوا الاتصال معايا باش ما يحاولوش ياكلوا في الشهر نهار على نهار. كيمشي الشهر سيدي وكيصيفطوك خلص وعاد شكي. واخا غتيبان لي انا انه عيطتوا هذا الصباح هذا سيدي. لا سيدي، لا الصباح ما عيط، البارح هادشي اللي عيطت، البارح عيطت شي 6 خطرات ولا 5. حيت انا قالوا لك انا حسب ديك التعيط اللي عيطتوا البارح. قال لك غادي تنتظروا ال feedback الاتصال ديالهم من ديال le service، غادي تنتظروا الاتصال ديالهم و le cas ديالك راه il est remonté le responsable و même le superviseur اسيدي. نعم سيدي، هادشي راه كيقولوا لي راه واش تيقني ولا ما تيقنيش. تيقني سيدي. راه هادي 5 شهور هو كيف قال نفس القول، منين كيوصلوا للحقيقة فهمتي كيتهربوا. وتصور انت كيطبقوا معايا شي حيال داكشي ديال شي واحد عاد مبتدئ. تصور صونينا عليك، تصور عمرك دخلنا عليك بالله واش هادي يتقبلها عقلك. ادارة غتصل بواحد الزبون ياك و urgent، وكتصوني عليه صونيه وحده وتقطع وما تعاودش تتصل به. واش فهمتي سيدي؟ نعم سيدي. يعني هذه راه امور مبيته الشريف. ادارة كتعامل داكشي، شنو نقول لك، خصني انا نربط الاتصال باش نقول لهم عاودوا عيطوا ليا. والصونيت واحد اللي كيصوني راه كيصوني وما شدلكش عاود، راه قرا تما في ال dossier راه اتصلنا بيه ولقيناه خرج تغطيه. واش فهمتي سيدي؟ نعم ولا تيقها، يعني كتمر جميع. المراوغات ديالها. يعني انا بدا كيبان لي داك المدير ديالكم بحال بلاتيني ديال فرنسا، جبناه هنا يلعب معنا في المنتخب، فهمتي سيدي؟ نعم. غير الكذوب، غير الكذوب والنصب والاحتيال بمعنى الكلمة. هادشي اللي كيبان لي، ما بان لياش زعما شي حاجة من الموسى كيقولها لي وكنلقاها vrai، واش فهمتي؟ نعم. كيفاش غدير انت تثق بهاد الناس؟ راه حنا المستويات ديالهم ما بغاوش يساليو، حنا من الاول دوزنا للثاني، من الثاني ما لقيناش لا الحل دوزنا للثالث، واش غاش يديروا لي هادو؟ فهمتي؟ واخا نكونوا في الامم المتحدة واحد 70 دولة مدابزه ولا 80 وما لقيناش الحل، ولا امور بسيطة. ما عندكمش التغطية، علاش كتخلصوا من الناس؟ بسيطة الشريف، فهمتي؟ نعم. دابا نتوما باللي اللي فهمت من ال réclamation ديالكم السي السبع، هو انه كانت عندكم هاد ال réclamation على le réseau، ما كانش عندكم ياك؟ نعم. واحد المدة كنتو تحرمتوا من الخدمة ديال اورونج. راه لدابا الى حد الساعة وانا كنتكلم معاك راه مازال محروم الشريف. واقتنعوا هما ومقتنعين هما في الانترنت كندويك، ماشي في المكالمات. المكالمات كيكون فيها dérangement، يعني خرجت المصلحة التقنية، خرجوا les ingénieurs، عينوا الحالة، لقاو الحالة بان بصح داكشي اللي كنقول انا راه كاين، فهمتي سيدي؟ نعم. منين كيأكدوا على les ingénieurs اش بقى؟ ولكن نتوما كنتو طلبتوا الطلب ديالكم وانه ما تخلصوش ياك اسيدي؟ لا، هو دابا انا كنوصلك لبيت القصيدة شوف، حيت انا هادشي كامل باش منين هما كيقولوا بان ما لقاوش الحل. شوف الشريف. نعم. وعدونا غيديروا des sites planifiés، ما داروهمش ياك، باش يحاولوا. قال لك راه عندكم ضغط تما في الشبكة وداك المنطقة عليها ضغط، لان جا في ال centre، فهمنا سيدي؟ نعم. منين ما لقاوش، قلت لهم انا ما عطيتونيش تاريخ محدد ديال فوقاش غديروا داك les sites planifiés ديالكم ياك. يعني في هذه الحالة خصكم تعاملوا معايا، كاين جوج حوايج، ما كتعطيونيش ما غتاخذوش، واش فهمتي يا سيدي؟ ولكن بالنسبة لكم نتوما هنا حيت درتونا طلبتوا بانه تخلصوا غير درهم ياك اسيدي؟ درهم رمزي، عرفتي علاش؟ ولكن نعم اسيدي. غير على وجهها نخليه احمر، ما هي ما تستاهلش في داك الشركة. درهم رمزي راه vrai، راني قلتها، عرفتي علاش؟ نعم. لان الشركة ما كتعاملش معاك، ما كتجاوبش. انا ما كنستافدش من الخدمات ديالها، كل شهر كيديو لي 8 9 الجيجا. لا خلي les gigas مثلا، ولا les communications، حيت ال forfait ديالك ماشي كامل مثلا des gigas. احنا غنهضروا، شوف في احنا ما غنهضروش، حنا كنفرقوا. نتوما كتحاولوا تمشيو عندنا حنا forfait ياك اسيدي. واش forfait دبر راسو يكون فيه سروال وقميجه ولا سروال و costume، فهمتي؟ نعم. ولا يكون شورت وتيشيرت، حنا ما كيهمناش. حنا forfait كنعطي انا 149 مقابل داك ال forfait. ملي كيجي داك ال forfait كيوصلني ناقص. نعم اسيدي ياك؟ نعم. ملي كيوصلني داك ال forfait انا ناقص، كنبغي ندخل الانترنت ما كاينش l'accès. نعم. وهما كيعترفوا بان المشكل عندهم. في نظرك علاش نخلص لهم حتى المكالمات؟ فهمتي؟ هما 6 شهور ما كيديو لي عروقي، فهمتي سيدي؟ نعم. هذه 6 شهور هما ما كيهضروش، هما كيهضروا كيبداو يفصلوها، كيحاولوا يفصلوا ما بين المكالمات والانترنت. الانترنت راه نتوما كتشوفوا les promotions اللي كديروا، راه نتوما اللي كتزيد الضغط على الشبكة الشريف. ولكن بالنسبة معاكم اسيدي، ولكن بالنسبة اللي كتزيد نتوما ما كديروش، ما عندكمش الطلب قد العرض. ملي كدير العرض. نعم. دابا هذا الشيء هذا كامل قلتوه لهم اسيدي هذا ياك؟ وطبخنا الادارة كتاكل الوقت. حيت بالنسبة لينا حنا باش نفهمكم ال niveau ديال الخدمة ديالنا حنايا، le cas ديالكم remonté لل niveau 2. صافي هذا le service هذا هو اللي كان، هو اللي عطاكم l'information، هو اللي كنتو معاه مباشرة فاش كنتصلوا بكم شحال هادي. نعم. اما بالنسبة لنا حنا الدور ديالنا اننا ناخذ الطلب ديالكم ونديروا ليه la remontée le service عاوتاني. انا البارح هضرت معايا مسؤولة قالت لي راه وصل ال niveau 3. دابا انت كتقول لي ال niveau 2. نعم اسيدي. البارح هي قالت لي لا ال niveau 2 اسيدي، ال niveau 3 هي اللي غت remonter ال niveau 3، لان le système اللي غتشوف به هي ماشي اللي غنشوف به حنا. وراه البارح انا اتصلت بمسؤوله، انا اتصلت درت لهم قلق. دابا انت حيت الهضرة دابا اللي غتقول انت، الهضرة اللي غتقول انت استتباع انك اتصلت بواحد السيدة مسؤولة، ما كاينش عندنا une trace هنا. علاش؟ لان ديك السيدة مسؤولة شنو دارت؟ دارت واحد الخدمة un niveau اللي اكثر منا حنايا. نعم. فهمتيني؟ انها ملي خدات من عندك un engagement ودارت صيفطات، تقد تكون صيفطات un mail. فهمتيني؟ عندها la main انها تصيفط مثلا un mail، عندها la main انها تقد دير le contact direct avec le service، فهمتي؟ حنا لا، حنا عندنا واحد la hiérarchie تمشيو بها. نعم سيدي، هذه هي ال niveau 3، هي تقد تكون عندها une visibilité اللي ما عندناش حنا. الشريف. نعم. سيدي، حنا الزبون ما كنهضروش معاه بهاد المسائل الادارية ديالكم بوحدها. من جهة انا هذه 6 شهور وانا اش درتو ليا في حقي، فهمتي سيدي؟ نعاود ن remonter لكم اسيدي le cas ديالكم. وراه غتحاول وغتحاول وانا غنخلص وعاد غنبدا نشكي عليك، واش فهمتي؟ غنرجعوا. اسي سبع، راه كيما قلت لك هذا le service هذا اللي 121 centre d'appel كيعالج، لا ما يعالج ما يعالج. والشركة دايرة هذا ال centre، دير هذا ال centre بحال الفران، تحرق ما تحرقش داكشي بيناتكم، فهمتي هضرتي؟ هي كتحمي نفسها بداك ال centre، كتحمي نفسها. حنا ما بقيناش باغيين centre d'appel الشريف، بغينا داك الشفاره ديال المسؤولين، واش فهمتي سيدي؟ بالنسبة لينا دابا حنايا كما فهمتكم، انا قلت لك قبيلة la cuisine interne ديالنا، فاش قلت لك راه ال niveau 3، قلت لك حنايا كيفاش الخدمة ديالنا كيفاش دايرة، هذا الشيء باش نفسر لك راه على هذا الشيء هذا. راه فهمت هذه الوضعيه، راني فهمتها. اننا ما عندناش la main باش نكونوا en direct مع le service، وانت فوق هذا الشيء كامل في سبع déjà هضرتوا مع un responsable اللي اكثر منا حنايا. عرفتي علاش هما ما كيتواصلوش؟ انا علاش كنلجا لهاد ال centre d'appel؟ قول لي انت علاش؟ وراه مقطوع الاتصال. ندير لكم réclamation جديدة سيدي، ولا ندير لكم une relance لهاد la réclamation. وراه درنا هادشي اللي كتقول دابا انت، درناه ستة وسبعة الخطرات، غنتصلوا بك 48 ساعة وما كيتصلوش. حيت à notre niveau السبعة هذا هو الحل اللي عندنا حنايا في le processus، la procédure باش نخدموا حنايا. هو الحل غناخذ الطرف. ان الله العزيز، الله يرحمك الوالدين، راك درتي مجهودك، راه زعما راه هادشي اللي كتقول لي راني حاس به، راه انت عندك الضغط، عندك الخدمة ديالك كلها محدوده. محدوده. لان خصني ضروري. عطينا غير ال superviseur، ال superviseur عنده اتصالات، قول له راه السيد راه كيعيط كل ساعه، بغى حل مشكلته يتصل هو، عاوتاني عنده كيفاش كيتصل، عنده المباشر يهضر بالتليفون ديالو. دوزي غير superviseur، الله يشدك صحيحتك العزيز وهاد العواشر. واخا، خليك معايا. وقول له راه ما تقولوش راه مشغول، وما تقولوش بحال اللي كيدير ديما، بغيت نتواصل. شوف اسيدي، خليك معايا، انا غادي نقول لك دابا شنو كاين. انا شوف شوف، انا والله تنقول لك اسيدي، انا والله تنقول لك لا ما تقدرش تقول لي راه كذب ولا ما كذبش، ما تقدرش انت. شوف، انا نقول لك راه ما غيبغيش يهضر معايا، انا كنأكد لك النقطة وتفضل مشكور، الله يستر عليك. واخا، خليك معايا سيدي. بارك الله فيك. شكرا. السي سبع. Oui سيدي. شكرا سيدي الانتظار ديالك. بارك الله فيك ميرسي. بالنسبة لكم سيدي le responsable قال لي بان يخبركم انه غادي يتصلوا بكم le service. الشريف الشريف. نعم سيدي. الهضرة راني قلتها قبل ما تقولها لي. انا اللي قلت لك داكشي اللي قلت لك. هذا من جهة، هذا الشيء راه قال لي ونفس الهضرة كيقول لهم قولوا له دابا يتصل به، واش فهمتي هضرتي؟ هذا الشيء راني مريته في نظرك دابا، واش غنتيق دابا غير انت كشخص وقع لك قال لك اللي كيعضوا الحنش كيخاف من القنب. راه الشريف راه ما كاينش، يقول له غير دوز لي يهضر معايا ويهضر معايا دابا هو باش تنسجلو حتى هو المكالمة ديالو راه كنسجلها باش نشوف هذه الادارة كي كتعامل، راني كنسجلها الشريف. سيدي تماما، راه كلشي من حقك تسجل، راه كلشي ولا تسجل. دابا انا بغيتو يهضر معايا يعطيني قول باش حتى هو الصوت ديالو يدخل عندي هنا ونعرفوا هذا ال superviseur لاش. D'accord. بالنسبة لكم اسيدي la réclamation قال لي بانني ندير لكم une relance la réclamation ديالكم اسيدي. هادشي راه دار الشريف. الشريف دابا والله اعطيني غير عقلك، شتي هادشي اللي تقول لي انا قلته قبل. وتا انا سيدي داكشي اللي قلت لكم دابا غنديرو غنفعلو غنسلكو غنعيطو غنتصلو غيتصلوا بك niveau 2 niveau 3 طبت بهذا الشيء. دابا في نظرك واش مازال انا فقدت الثقة في الشركة ديالكم الشريف، راه وليت كنشوف غير النصب والاحتيال، النصب والاحتيال، ما بقيت كنشوف شركة عندها كيان. نعم سيدي. انا à mon niveau وهضرت مع le responsable ديالي قال لي ولا ناخذ من عندكم. انا نعطيك فاش تدرك، نعطيك فاش تدرك، نعطيك فاش تدرك، نعطيك. قول له هذاك ما بغاش يتفك، قول له واش نقطع عليه التليفون، واش تقطع عليه التليفون، وقول له راه غيبقى على الخط، قول له راه غيبقى على الخط، راه طالب حق. صافي اسيدي واخا مشكل بغيتو تبقاو على الخط اسيدي نخليكم على الخط، باش نقول لكم انا تنقول لكم الطلب ديالكم بعدا واش نتوما تترفضوا اسيدي باش ندير لكم الطلب. اسيدي راه واخا ديروا قلت لك واش غيفيد بهذا الشيء، انا كنقول لك راه وصلت. غاسمع اسيدي باش نخلي لكم الخط، نتوما اللي كتبغوا تبقاو على الخط نخلي لكم الخط. انا بغيت المسؤول، انا بغيت المسؤول، ما قلتلكش بغيت الخط، قلت لك الا بغيت تقطع عليا قطع عليا. ما قطعش عليك اسيدي، خليني انا بغيت المسؤول. خليني على الخط نخليك على الخط. لا انا بغيت المسؤول، انا بغيت المسؤول. الشريف راه واخا الشريف واخا تقطع راه غنعيط له، راه غتعيط غنعيط. لا ما غنقطعش اسيدي، ما قطعش عليك. انا غنعيط لواحد اخر اللي غيدوزني ليه، راه ما غنتفكش معاهم هاد المرة. الشريف الشريف راني باغي الحلول. راه كما قلت les appels enregistrés راه عندنا وعندكم. غير بالنسبة لي انا الطلب ديالكم اللي ترفضوا انني ندير لكم اعاده ديال الطلب ديالكم، هذا الطلب ديالكم اللي بغيتو ترفضوا انني ندير ليه la remontée مرة اخرى. الشريف déclarer بان هذا الزبون كيعيط ليا برزتني ما بغاش يخرج من الخط، انا ما نقطعش عليه. لا السيد، لان ال responsable شنو قال لي؟ قال لي ندير لكم الطلب ديالكم اولا ناخذ عندكم le téléphone، ناخذ un rendez-vous من عندكم تعاود يتصل بكم هو من بعد. دابا يتصل بيا الشريف، انا ما يتصلش، انا يعطيني دابا قبل ما نخرج من داري يعطيني ربع ساعة ونص ساعة، انا باغي نفك هذا المشكل هذا الشريف، انا ما بقيت. le responsable سيدي غادي يجي مع 17 غيمكن ليه يتصل بكم اسيدي، لا بغيتو ن confirmer معكم un rendez-vous انه. علاش الشريف، علاش غير نشرح لك الشريف، علاش كتلوحوني حتى ل5 د العشية؟ سيدي هذا الشيء le responsable اللي قال لي. انا نقول لك علاش حتى ل5. نعم. باش ال5 كتلقى كلشي خرج، بحال اللي طرا البارح راني عيطت وقالوا لي راهم خرجوا، راه مشاو يحالحلوا مع راساتهم، فهمتي؟ الشريف راني الشريف الشركة ديالكم راني عرفت اشنو فيها، فهمتي سيدي؟ نعم. هادشي تكرر وتعاود، واش في نظرك فاش غنثيق؟ نثيق بزاف. الشريف قول له يفك معايا الجرة. انا كما قلت لك اسيدي راه راه شاف طالع على الطلب ديالكم وقال لي باش نعاود ندير لكم الطلب اسيدي. المصلحة واش انتم ما عييتوش تعاودوا؟ قول له واش ما عييتوش، قول له واش ما عييتوش بتعاودوا، راه داك التعاويد راه دابا هادشي راه كنعاودوا حتى هاد القصة ديالي انا كنعاودوها كل نهار. تعاود هما عزيز عليهم، فهمتي؟ بحال داك المسلسلات المغربية التركية اللي كيديروهم في هذا، راه ما غيديرش لنا هاد السياسة. حقكم اسيدي تحتجوا، من حقكم اسيدي. وراه كيشفروني يا شريف، راه كينصبوا عليا بهاد الطريقة هادي. كامل غندير ليه la remontée الا بغيتو اسيدي. راه كينصبوا عليا الشريف، لا اقل ولا اكثر. راه قلت لك راه ما نتفكش، راه عارفيني حمق. شوف يا شريف انا تقطع انت وغندوز عنده، راه مرارا كيطرى لي هادشي وغندوز عنده. شوف دابا اللي انا راني كنهضر معاهم معذب، عاوتاني غنديرهم بحال ذاك النهار الحماق وتخسرت الهضرة. دابا لحد الان انا ماشي مشكل، قطع الشريف. انا الشريف انا باغي حقي الشريف، علاش غيديروا لي ال centre d'appel باش يبقاو كاريوني انا؟ غادي نديروا لك une réclamation سيدي. ديرها الشريف، ديرها قدامي دابا نيت، وانا راه ما غاديش من الخط. الشريف راني باغي حقي. راه قلت لكم راه السياسة اللي كتاخذ الشركة ديالكم تربح في وقت باش راه الشهر تقول لي خلص ولا نقطعوا لك، راه طبت به. ما تسمعكمش مزيان. هادشي راه ال Orange ديالكم الشريف، هادي راه Orange ديالكم. ما تسمعكمش مزيان على خاطر كتبغي تعاود معايا الهضرة اللي ما سمعتكمش مزيان. كنعاود اسيدي الهضرة، قلت لك شوف. عرفتيني راه ما تسمعكمش مزيان. ما عندكم الشريف، راه هادشي ديالكم نعم اسيدي. الو. ما تسمعكمش اسيدي. ايوا راه Orange ديالكم الشريف، التغطية ديالكم تبارك الله عليها. الو. واخا خليكم معايا السي سبع. دابا بان المسؤول، ما كاينش مسؤول. يا حراود يا اخي، يا حراود. سي سبع. Oui سيدي. انا عاودت شفت مع le responsable سيدي، راه نفس الشيء قالوا لي. قال لك la bonne réponse اما ندير معاك سيدي la procédure انني نطلع la réclamation ديالك. غديرها الشريف، شوف شوف شوف، ما غنوريكش خدمتك، غديرها وال responsable غنتكلم معاه ولا يعطيني rendez-vous دابا. يلا يعطيني rendez-vous وماشي الخمسه، يدير معايا جوج ولا ثلاثه، باش الا ما عيطش ليا ندير لهم فتحت العرض عاوتاني بالتليفونات. صافي يا الشريف، راه قلت لك وصل السيل الزبا. بالنسبه سيدي وماشي هو اللي غيفرض عليا الخمسه، انا طالب حق. الخمسه علاش؟ لان سيدي واحد le responsable déjà واقيلا هضر معاك، هو غادي يعاود يهضر معاكم سيدي، غيكون حتى الخمسه. الشريف انا اعطيوني شتي ترامب نهضر معاه، ترامب نهضر معاه، ما عنديش مشكل. هذا ال responsable ولا ما à notre niveau غتهضر معنا غير هنايا. الشريف ال responsable راه خمسه، راه قريب للفطور وكيخرجوا الموظفين وكيخرجوا الاداره وكيخرجوا. انا بغيت نتجاوب معاه باش نهضر. انا ال responsable، انا بغيت مسؤول اللي غيحل المشكل، ما غنبقاو ندورو في بلاصتنا. شتي غنعيط وغنهضر، وانا بغيت اللي غيحل المشكل، ما بغيتش عاد نبقى ال niveau ات نطلع. انا بغيت داك ال niveau الاخر، داك السوبرمان ديالكم، ماشي ال superviseur، فهمتي؟ ما responsable راه ما كاينش اللي يقنعني، اللي كيقنعني هو الخدمه. ما عندكمش الخدمه، ما عندكمش التغطيه، لاش خارجين في السوق؟ فهمتي يا سيدي؟ الو سي سبع. Oui سيدي. انا غندير لكم هادشي كامل في la réclamation ديالكم، وندير لكم الطلب بانه وقتاش بغيتو يتصلوا بكم اسيدي le service. هادشي اللي في الجهد ديالي اسيدي انا. ايه راني عارف. شوف الشريف، انا ما بغيت لا superviseur لا والو، هاد الساعه بقيت باغي اللي غيحل المشكل، ما نبقاو ناكلوا الوقت. غندير لكم réclamation ليهم اسيدي. انا بغيت اللي غيحل. شوف غيعيط لي شي واحد غنضيع له الحجره ديالو، غيضيع لي الحجره ديالو، ما عنديش. انا خصني réclamation سيدي، نقول لهم تطالبوا بانه تتصلوا سيدي يديروا الحل. التغطيه ما عندهمش، يجيو يتصلوا بيا شخصيا. الشريف راه ما نبقاش انا نعيط ال centre d'appel ونلقى هاد الصعوبات باش نهضر مع المسؤول. دابا اللي بغيتو، دابا شنو بغيتو ندير لكم دابا؟ راه شتي واخا نكون غنهضر مع الملك راه كون لقيت الحل. واش واحد مخبى عليا في غرفه غير بحال كنعيط لهم، انا بحال عيطت لهم 19 ديال البوليس، كلشي كيدخل سوق جواه، كلشي ما كيبغيش يجاوب، كلشي ما كيبغيش يهضر. علاش كيصدموكم نتوما تهضروا؟ باش الصوت ديالو ما يبقاش مسجل عندي هنا، فهمتي؟ بالنسبه لينا سيدي كما قلت لك هادشي كامل وهاد الاستنتاجات كيرجعوا لكم نتوما. هذا الحقيقه شريف، شوف الحقيقه، والحقيقه شريف انا كنقولها بفمي مليان، شركه نصابه، انا مازال كنقولها شريف، خصك تسمعها، وهذا الواقع اقسم بالله. وها شوف شريف، انا من الموقع ديالي السي سبع. نعم سيدي، ديالي اللي في اليد ديالي انا بالنسبه لكم هو انني القطع ديالك. شوف شريف، قول لهم راه كيقول لك هكذا، كيقول لهم بما انكم كتماطلوا راكم شفاره ونصابه، وكنتحمل المسؤوليه الكامله امام القضاء. الشريف راه الاشرطه يديهم الوكيل الملك يحجزني، يحتاجني. لا غتوصل الشريف، راه هادشي علاش كيقلبوا هما، كيقلبوا حاشا وجهك على الخراج جاري، حاشا وجهك. علاش كيقلبوا؟ ما بغاوش يحلوا لي المشاكل ديالي وكتخلصوا من عندو هادو شفاره ولا ماشي شفاره. وكل شهر كنقولوا هاد الهضره هادي وكنرجعوا كنخلصوا. واش فهمتي يا سيدي ولا ما فهمتيش؟ ها 25% دازت، ها ما وكنعاودوا كنعاودوا. الشريف انا كنعطيهم درهم رمزي ومازال كنقول لك الموقف ديالي الاقوى، فهمتيني؟ الموقف ديالي اقوى، درهم نعطيها له يشري بها شي لعيبه. انا ما الشركه ما تلعبها عندي انا هنايا، الشركه ما تقوم راسها، ما نبقاش انا عاد غندير des sites planifiés، غندير لك réduction كدور في حلقه مفرغه. الشريف عندها جوج الحلول، اعطيني نعطيك، اعطيني كلشي نعطيك. انت كتهضر في بان عندك المشكل ما لقيتيش له الحل، les ingénieurs عزو ما لقيتوش البلاصه فين غديروا، هذاك المشكل ديالكم. انا المشكل ديالي عندي جوج حوايج، كنستافد لا اعطيني فلوسي صافي، فهمتي يا سيدي؟ نعم سيدي انا معك، انا كنقول لك الله يجازيك بخير والله يرحم الوالدين واسمح لي لا حرقت لك دمك. انا راه بغيت شي هذاك اللي عيط ليا ولا غيعيط ليا، انا بغيت مسؤول اللي غيهضر معايا غنفكوا المشكل. انا ماشي تحرق لي الدم ديالي ولا شي حاجه، بالعكس انا درت راسي في بلاصتكم اسيدي، فهمتي؟ درت راسي في بلاصتكم. اخويا راه صدقني حاولت انني ندير لكم نشوف لكم حل. ما غتلقاش، لان ادارة متعنته الشريف، ادارة متعنته متعجرفه، كتبغي تمص الندم منها، خلص على الشكي، واش فهمتي؟ هذا هو الشعار ديالها. وها انا قلت لك اقسم بالله راه دابا غنخرج، اقسم بالله حطيت واحد 3 الاشرطة على الفاكتورات، 3 ولا 4 انا نحطهم دابا، اقسم بالله غنخرج دابا غناكل غير دوايه وغنمشي دابا غنحطهم في اليوتيوب ان شاء الله، وغيسمعوا التناقضات. الا ما قلت لك عيطوا راني زاني مع امي، شتي غير ديال الفاكتورات بوحده والمشكل انا نحطو اليوم، وكل مرة نحط تدريجي. اقسم بالله انا غادي دابا الشريف غنشرب غير الدواء ديالي، وهانا غادي، وها تدخل السبع سعيد، السبع اس بي دوزا كما عندك تما، وراه غتلقاو تفرج انت، ماشي تفرج في الادارة، تمشي لدارك. وهذا كنعطيه اخ لاخ يشوف اشنو اورانج دايرة في المغاربة، كتنصب عنا باسم الاستثمار، فهمتي يا سيدي؟ والحكومة هذاك الزبل ديالنا ديال وزير الاتصال ديالنا ووزير العدل ما دايرينش خدمتهم، فهمتي يا سيدي؟ كون داروا كون رباوها، كون داروا لها عقوبات زجريه، فهمتي؟ هاد كيقراو ما كاينش، واش فهمتي سيدي؟ نعم سيدي انا نسمعكم سيدي. هي كدير هما كيخطيو عليها، فهمتي؟ ولكن كلشي ان شاء الله غيتفرش. راه البلاد ما عندهاش بلاصة للشفار، ما عندهاش بلاصة للنصاب، لا يخدم البلاد مرحبا. عندنا ملك خدام حتى حنا خدامين معاه. خصنا البلاد تكون مزيانه، الملك كيدبرنا في استثمارات، ماشي هاد النوع الشفاره اللي كيجيو عندنا للبلاد. واسمح لي الله يجازيك بخير. والعشيه تخرج في الاشرطة غير ديال الفواتير، غتشوف غير الفواتير كيفاش كيدخلوا ويخرجوا الهضرة والكذوب. خلصوا عليا شهر، لا ما خلصوش عليا، لا 25% غتسمعهم وغتقول لي برافو ديالك راه ما كتكذبش اولد الناس. باش ما تقولش راني كنكذب عليهم، راني من منطلق بان شتي هاد الحوارات تقريبا عندي ازيد من 90 شريط كله تناقضات وكذوب ومراوغات وتهرب من المسؤولية، فهمتي يا سيدي؟ نعم. انت غتلمسو في الشرائط ان شاء الله اللي غنحط في 3. انا شوية غنخرج غنشرب دوايه وغنمشي ان شاء الله، وان شاء الله داك الساعة جلس غير بيني وبين نفسك قول بان داك المواطن راه صالح، راه ماشي خبيث. يلا اخويا السلام عليكم. عليكم السلام. اسمح لي الله يجازيك بخير، اسمح لي الله يجازيك بخير، بارك الله فيكم، علينا وعليكم اخويا، الله يزين درجتك، الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين.